عليكم الطلبه ولي ستاجير ديال التكوين المهني، نتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على لا باتريمون اي لو بيلون. اول حاجه غادي نعرفوا شنو هي لا باتريمون. لا باتريمون اون جينيرال هما دوك لي بيان زائد لي كريونس نقصوا منهم لا ديت. لي بيان شنو هما؟ لي بيان هما دوك لي ماتيريال ولا لي تيران ولا لي باتيمون اللي كيكونوا عند لونتربريز. لي كريونس هي شنو كتسال لونتربريز للكليون، يعني شنو كتسال لونتربريز للكليون. لا ديت العكس، لا ديت هما دوك الكريديات ولا كما نقولوا مهم دوك اللي كيسالوا لونتربريز. نهضروا على لي بيان كيكونوا في لا كلاس 2 من البلان كونطابل. لي كريونس كيكونوا في لا كلاس 3 و تما لا ديت. غادي نشوفوا بعدا شنو قلنا الباتريمون كيساوي لنا البيان بلس كريون موان لا ديت. غادي نمشيو ليكزامبل باش نعرفوا شنو. مثلا عندنا هنا واحد ليكزامبل: Monsieur Mohamed possède les biens et les créances suivantes. عنده les éléments اللي عنده un immeuble, une maison, une voiture, terrain, un ordinateur, du mobilier, des marchandises. Les marchandises هما السلع. des créances قلنا هما شنو كيسالوا لونتربريز و دي ديبو à la banque، يعني شنو شحال عند لونتربريز في لا بنك، شنو عندها في لا بنك في الكونت بانكير ديالها. هذه بالنسبه لي بيان اي لي كريونس. اما d'autre part monsieur Mohamed doit payer des dettes suivantes، يعني هادشي اللي كيسالو لونتربريز. قلنا لي ديت هما داكشي اللي كيتسال اللي كيسالو لونتربريز. مثلا عندنا ان امبران à la banque، عندها واحد الكريدي في لا بنك، لا بنك كتسالها واحد الكريدي. une dette à un fournisseur، يعني شنو كيسالو الفورنيسور بعدا. الفورنيسور هو الممول ديال لونتربريز، يعني داك الفورنيسور شنو كيسال لداك لونتربريز. une dette à l'administration des impôts، هنايا واحد الاخر ديال واحد ديت ديال الضرائب لي زامبو. هنايا قالك ديتيرميني لو باتريمون دو مسيو محمد. حنا كما شفتوا عندنا لي زاليمون الاولين اللي قلنا فيهم كما عندنا في التمرين لي بيان اي لي كريونس ديال لونتربريز، وهنايا لي ديت ديال لونتربريز. لي بيان اي لي كريونس ديال لونتربريز يعني داكشي اللي كتملك لونتربريز، داكشي اللي عند لونتربريز اللي غادي نسميوهم دي زيليمون بوزيتيف. لي زيليمون بوزيتيف حيت داكشي الايجابيه، دوك الاشياء الايجابيه اللي عند لونتربريز هادو كنسميوهم دي زيليمون نيجاتيف. يعني شنو كيسالو لونتربريز، شنو خاص لونتربريز تخرج باش ترد لي ديت و لي زومبران ديالها. نشوفوا هنايا الكوريجي. كما قلت لكم لي زيليمون بوزيتيف عندنا لي موبل، ميزون، voiture, terrain, ordinateur, mobilier, marchandise قلنا هي السلعه. لي كريونس قلنا هو شنو كتسال لونتربريز لشي كليون، و ديبو على بنك يعني شنو عندها في الكونت بانكير ديالها. غادي نجمعوا لي مونطون ديال هاد لي زيليمون اللي عندنا كاملين 570,000 210,000 نجمعوهم كاملين. هنايا قلنا توتال دي بيان اي دي كريونس، يعني شنو عند لونتربريز هادو كيتسموا دي زيليمون بوزيتيف، يعني دوك الاشياء اللي عند لونتربريز اللي كتملكهم لونتربريز اللي عندها اللي دخلت. اما قلنا لي زيليمون نيجاتيف قلنا هما دوك لي زومبران اي لي ديت، داكشي اللي كيسالو لونتربريز اللي خص لونتربريز تخلص. قلنا هما لومبران على بنك كريدي ديال البنكه، ديت ان فورنيسور شنو كيسال الفورنيسور، ديت على لادمينستراسيون شنو خصها تخلص الاداره ديال الضرائب. غادي نجمعوا لي مونطون ديالها. لومبران على بنك عندها 100,000، 60,000 ديال ديتا ان فورنيسور، 10,000 ديال لادمينستراسيون دي زامبو. نجمعوا التوتال ديال هذا. وحنايا قبل نذكر بالقاعده قبل شنو قلنا بلي لا باتريمون كتساوي لنا البيان بلس كريونس موان لي ديت. يعني هادو شنو عند لونتربريز لي زيليمون بوزيتيف، لي ديت قلنا هما لي زيليمون نيجاتيف. صافي غادي نشدو توتال ديال لي زيليمون بوزيتيف
عطاتنا 1,070,000 ونشدو التوتال ديال لي زيليمون نيجاتيف عطاتنا 170,000 ونديرو 1,070,000 نقصو منها 170,000 تعطينا لا فالور دو باتريمون، يعني شحال عند لونتربريز، شحال عندها كيما نقولوا نقدروا نقولوا انها في الراس المال ديالها. صافي من هنايا راه مزيان.